متابعينا الكرام، اهلا وسهلا بكم في فيديو جديد، اقتراح جديد، همزه جديده، كما عودتكم دائما. فوق من الهميزات اللي كنقدم لكم والحويجات اللي كتكون رائعة في الشكل وحتى في ال qualité ديالها، كنبحث لكم حتى على les soldes كنقدموا لكم. بالنسبة لل solde هاد المرة في هاد القفطان هذا كما كتشوفوا ديال الكريب، وبالنسبة للكميمات تليجه، qualité ديال الثوب راها غزاله، qualité ممتازه، والخدمة راها بالصم وبالعقيدات، حتى هي خدمة زوينة بزاف. الالوان راهم كيحمقوا، غزالين. les tailles من L حتى ل 3 XL. هادشي كامل solde غير 130 درهم. سارعوا باش تكون عندكم حظوظ اكثر انكم تلقاو اللون اللي بغيتو في ال taille اللي كتناسبكم. ما تنساوش، الا كان كيعجبكم المحتوى ديالنا، اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس باش يوصلكم دائما الجديد ديالنا. راه دائما كننزل موديلات اللي هي جديدة وغزاله وب qualité ممتازة وبثمن بسيط بزاف، ثمن اللي كيشجع اي واحد يتبرع باللباس التقليدي ديالنا اللي كنفتخروا به وكنعتزوا به. شكرا على المتابعه، الى اللقاء.